الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى صاحب التاج والمعراج سيد الإنس والجنات محبوب رب الأرض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة أرسله الله تعالى في الحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا لا خالق إلا الله لا مالك إلا الله لا رازق إلا الله لا مطلوب إلا الله لا مقصود إلا الله لا موجود إلا الله والأول والآخر والظاهر والباطن أما بعد فأعوذ بالله الصمد الملك المعين المبين من الشيطان اللعين الكافر المرتد الرجيم وبفضلك الكريم القدير بسم الله وباسم عرش كتاب الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل صدق